السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مروة من مطبخ مروة. النهاردة هنعمل مع بعض سمك كام نوع كده، وهنعمل صبيط وجمبري، وهنعمل طبعا جنبهم رز. انا معايا هنا جمبري طبعا منضفاه، شايله الحبل الرملي، الكيس الرملي اللي بيبقى فيه، والصبيط طبعا غسلاه ونقعاه في ميه وخل وملح وليمون كويس جدا وغسلته كويس. وعندي هنا سمك بوري هنعمله بزيت وليمون، وعندي سمك اللي هو المغازل دوت، وعندي سمك بولتي هنشويه مع بعض، حجمين كبير وصغير هنشويه مع بعض. تعالوا بقى نشوف ايه الحاجات اللي هنعملها بيه حبايبي. بقى المقادير بتاعتنا ايه اللي هنعمل بيها السمك بتاعنا. معايا طماطم مقطعاها كده مكعبات صغيره، ومعايا فلفل كده مقطعاه جوانح، ومعايا فلفل تاني للتتبيله، ومعايا ليمون وكرفس وبقدونس وشبت وزيت ورق لوري وحبهان وقرفه وجزر وثوم، ومعايا شطه وكمون وبصل وخل طبعا، ومعانا ملح اكيد. فايه تعالوا بقى اول حاجه هنعمل ايه، هناخد الفلفل عشان نعمل الدقه او التتبيله اللي هنتبل بيها السمك بتاعنا كله. الفلفل والثوم وملح وكمون وليمون وكده، وهضربهم مع بعض في الكبه علشان نتبل بيهم السمك، وهرجع لكم دلوقتي يا حبايبي. بعد ما فرمت كده الثوم مع الفلفل مع الملح والكمون والشطه، وعصرت عليهم 3-4 ليمونات كده، هنبتدي بقى ايه نتبل السمك. وقطعت البصل كده مكعبات عاديه خالص. هبتدي بقى اجيب كل الكلام ده، احط البصل هنا، حبه كرفس، حبه بقدونس، حبه فلفل، والجزر والطماطم، عشان دي الحشوه اللي هنحشي بيها السمك المشوي. واحط لهم ايه بقى كده، املحهم، واحط لهم حبه زيت، واحط لهم ملح، وكمون، وهقلب الخلطه دي كده كلها مع بعض، وهركنها على جنب لغايه اما ايه احشي السمك بتاعي. حبايبي بقى نبتدي ايه نحشي السمك بتاعنا. طبعا السمك البلطي جايبينه ومنضفينه، انا ما شلتش القشر اللي من بره لان انا هشويه. هبتدي احشيه بالتتبيله اللي احنا عملناها مع بعض دي. طبعا التتبيله دي تنفع تتحشي بيها كله، المقلي والمشوي كله. احشي السمك البوري، طبعا كل السمك غاسلينه ومنضفينه كويس جدا. بصوا انا سايبه الدهن اللي في البوري ده ما شلتوش، بيديله طعم حلو جدا. انا هعمل السمك البوري ده بزيت وليمون كده. وبرده السمك المغازل برضو هنبتدي ايه اهو، السمك المغازل برضو هنبتدي ايه نتبله. ممكن نشيل الراس دي خالص، انا هشيل الراس بتاعته ملهاش اي لازمه. انا هقطع الراس كلها بتاعت المغازل ده، وهبتدي احشيه. هحشيهم كلهم بقى بنفس الطريقه دي وارجع لكم كله كده. هبتدي بقى ايه اتبل بالخلطه اللي انا عملتها ده السمك اللي انا هشويه، اتبله كده، احشيه بالخضار اللي انا عملته ده كله. احنا عملناه قبل كده على القناه مع بعض السمك المشوي، بس نعمله تاني اهو. بسيب لكم لينك السمك المشوي بالظبط في صندوق الوصف عشان احنا عاملينه مع بعض قبل كده. احشيه كله كده بقى ونشويه مع بعض. عندي حبه بسارية كمان كده هعملهم معاهم، هتبلهم كلهم بقى. انا تبلت المغازل من جوه وكل حاجه، بس هتبلهم كده حبه من بره هما والبسارية علشان يبقى لحمهم ايه متحدق حلو كده. طبعا كل الحاجات دي انا تبلتها، هسيبها بقى ايه تتشرب من التتبيله بتاعتها عقبال لما اعمل حبه رز، او يعني هسيبها تتشرب كده شويه بس عقبال لما احضر بقيه الحاجه، ونرجع ايه نقليهم ونشوي ونعمل كله مع بعض في نفس الوقت. نجيب بقى السمك البوري كده
واحطه كده على الالومنيوم فويل، وهبتدي اعمل له زي ايه، بس اقسم الورقه كمان حته، اعمل له يعني زي طبق كده. كده اهو. اهي بالالومنيوم كده. هنا بقى من جوه هبتدي احشيها ايه، حبه كرفس، كام شريحه ليمون كده، وهنا عندي الزيت هعصر عليه ليمون، احط عليه حبه ملح على الزيت والليمون كده، حبه ملح وحبه فلفل. طبعا السمك البوري دوت احنا شايلين القشره بتاعته اللي من بره دي، لان احنا هنشويه في الفرن بزيت وليمون، فمش محتاجين خالص القشره ديت، مش هنشويها على البوتاجاز ولا حاجه يعني. اهو كده. وهجيب عندي الصينيه اللي هعمل فيها، واحط فيها ايه السمكيه بتاعتي. اهي كده. وهبتدي اسقيها بقى بالزيت والليمون كده، نغرقها. وهعمل التانية كده زيها بالظبط، وبعدين ايه هدخلهم الفرن. اعمل التانية زيها بالظبط وادخلهم الفرن على درجة حرارة 180 على الارضية شوية صغيرين، وبعدين هطلعها على الشبكة فوق وهسيبها، بس مش هنولع الشواية، وهسيبها بقى لما تستوي. وطبعا السمك ما بياخدش وقت خالص في الفرن، ربع ساعة هنلاقيها استوت معانا. دلوقتي حبايبي بقى نبتدي نعمل الجمبري معانا. هعمل اول حاجه عندي الجمبري، حاطه حله على النار فيها ماده دهنيه، عندي زيت بسيط خالص مش كتير، حبه زيت صغيرين خالص، وهنزل عليهم بالبصل بتاعي. انا فرماه كده بس مش قوي يعني، لسه فرماه، وهقلبه بس يدبل، وهنزل عليه بالفلفل. نحط مع البصله بتاعتي حبه ملح. طريقه الجمبري دي حلوه جدا، لا هو شوربه ولا يعني طاجن ولا كده. الطريقه دي حلوه جدا، جربوها هتعجبكم، وتغيير يعني. طبعا هنعمل مع بعض ان شاء الله طاجن وشوربه وكله، بس النهارده هم طالبين ياكلوها كده فهنعملها كده. يا دوبك بس البصله كده تدبل بس، واحط لها ايه الفلفل اللي عندي كده. حلوه جدا البصله كده. هجيب الفلفل اللي عندي وهنزل عليها فيه، هقلبهم مع بعض. خلاص كده هما اتشوحوا كده التشويحه مع بعض، هنزل عليهم بالجمبري بتاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الجمبري زي ما احنا قلنا شايلين الحبل الرملي بتاعه وغسلينه كويس جدا. طبعا بقى الجمبري مش هينفع يتقلب ايه بمعلقه ولا باي حاجه. بصوا احنا هنقلبه ازاي، هنقلبه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا لونه غير بسرعه ازاي. ده الجمبري البلدي. بصوا من حين للتاني كده برضو هعمله كده، يعني ايه كل شويه كده هفضل اقلبه بنفس الطريقه دي. بصوا لونه غير ازاي، بصوا ابتدى يبقى لونه برتقاني. هسيبه بقى كده على مهله. هنا حبايبي انا هحط ايه معلقه توم كده مفروم، وانا مش فرماه قوي ولا حاجه، توم مفروم مش فرماه قوي ولا حاجه. وبرده ايه هبتدي اقلب الجمبري زي ما قلبناه بنفس الطريقه. احط له برده حبه فلفل اسمر،
كده. هظبط الملح بتاعه. حاطين السمك البوري في الفرن. نعمل دلوقتي مع بعض بقى الرز ونشوي السمك كمان عشان ننجز الوقت. هنا حبايبي قطعت بصله كده حتت صغيره وحطيت عليها حبه زيت، وهبتدي احمرها علشان نعمل مع بعض الرز الصياديه. وهنا حطيت الصاجه بتاعت السمك عشان نشويه. وهنا الجمبري بتاعي بصوا لونه غير كله زي ما قلت لكم، ورحت جايه مقلباه كويس ومظبطه الملح بتاعه وهديت له النار خالص وسايباه بقى يستوي على مهله. هنحمر البصله بقى مع بعض ونشوي السمك، بس الصاجه تسخن. عندي رده طبعا، وهبتدي اشوي السمك بتاعي. نحطه كده هبتدي بقى اتبل كل السمك بالرده كده واحطه على الصاجه، ابدره كله بالرده كده واحطه على الصاجه يتشوي زي ما قلت لكم قبل كده. انا عملته قبل كده معاكم في الفيديو، هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف، هيبقى بالتفصيل اكتر من كده. وهنا بقى الرز بتاعي اهو، البصله بتاعت الرز هبتدي اقلبها. انت طبعا تقدري تعملي رز احمر، رز ابيض، اللي يعجبك، لان في سمك مشوي وفي جمبري فيمشي معاهم اي نوع رز، بس احنا عايزين رز صياديه، فعشان كده هعمله رز صياديه. حبايبي الرز اهو شغال معايا، البصله بتاعت الرز والسمك بشويه اهو. وهنا الجمبري خلاص بصوا ما اخدش وقت خالص كده، استوى تمام خالص جميل جدا. ما تغيبيش على الجمبري في السوا علشان ما تلاقوش شد معاكي وبقى عامل زي الكاوتش. طفي عليه خلاص كده تمام، وهغطيه وهسيبه بقى لوقت التقديم. خلاص كده حبايبي بصوا البصله اخدت اللون الحلو دوت البني الغامق، بس طبعا ما نحرقهاش، لون غامق بس ما تحرقش. هزودها الميه طبعا، هتزوديها ميه على قد الرز اللي انت هتعمليه. انا كنت مخليه حبه توم وفلفل كده من اللي احنا عملناهم، بس ما حطيتش عليهم لا خل ولا ليمون. هحطهم على الرز بتاعي بيديله طعم حلو جدا. وهحط كمان ورق لوري وعود قرفه بيخلي الرز طعمه جميل جدا. احنا طبعا حاطين ملح مع البصله، وهسيبهم بقى لما يغلوا مع بعض عبيه لما اغسل الرز. ودلوقتي حبايبي السمك المشوي معايا اهو بصوا، هقلبه بقى على الناحيه التانيه بالراحه كده بشويش. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا اهو تمام. الشوي في البيت انضف بكتير من ان انت تشوي بره. دلوقتي حبايبي بقى خلاص السمك اتشوى، هشيله وابتدي ارش عليه بقى من الدقه اللي احنا كنا عاملينها، ده اللي اتبقى من الخلطه الخضار. حطينا عليه نزل طبعا ميته، وحطينا عليه كمان حبه ميه وليمون وكده، وهنبتدي نسقي بيه السمك بتاعنا. هنا حبايبي ميه الرز خلاص غليت، هنزل عليها بقى بالرز بتاعنا اللي احنا غسلناه. بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي حبايبي حطيت الميه للرز، حطيت الرز على الميه اهي وقلبته كويس جدا وغطيه بقى، وهسيبه لما يغلي ويتشرب، وبعدين نشوف هنعمل مع بعض دلوقتي حبايبي الرز بتاعنا بعد ما اتشرب معانا بقى اقلبه اهو. خلاص كده قلبته، هغطيه ههديله النار خالص خالص خالص. لو عندك شياطه ممكن تحطي تحتها كمان، وهسيبه لما يستوي على مهله. نقلي السمك المغزل الاول، وبعد كده نبقى نقلي البساري. هنبدره كده بالدقيق كده، نفضه كده تنفيضه بسيطه، واحطه على طول في الزيت. الزيت عندي سخن، سايباه قدح. نبدره كده، لازقه فيه كام واحده البساري. هبتدي بقى ابدره كله كده واقليه. البساري انا عملتها معاكم في فيديو برضو قبل كده، هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف. انا هقليه كله هو والبساري وارجع لكم. اهو دلوقتي حبايبي اهو السمك معانا بيتقلي، هيتقلي بقى ونخرجه واوريه. ودلوقتي حبايبي ده شكل الاكل بعد ما خلص.
ده السمك المشوي، وده البوري ابو زيت وليمون والرز، وعملنا سلطه خضراء وسلطه طحينه عملناها قبل كده مع بعض في فيديو. ودوت السمك المغازل والبسارية، وادي الجمبري. يا رب يكون فيديو النهارده عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.